فلتستفد زيرو منهم ولا تحتار. أطفالنا يهدوك من أجمل الأفكار. فلتستفد زيرو منهم ولا معكم الرد الصبيح جود الصبيح وزين الصبيح رنتمان للخطأ يا زيرو انتشر الماء وانت واقف أو يا الصح يا زيرو انتشر الماء وانت جالس وانت تمي وتشربه باليمين. وقد قال رسول الله صلى الله عليه وسلم يا غلام سمي الله وكل بيمين وكل مما يلي. مع السلامة يا زيرو. والسلامة يا زيرو. اسمي الصواب يا زيرو أن تراقب الله في كل أفعالك. مع السلامة يا زيرو. أنا ماريا عدنان المالكي من مكة. أنصحك يا زيرو أن تفرش أسنانك ليلا ونهارا. ومن خطأ يا زيرو أن لا تفرش أسنانك. إلى اللقاء. من خطأ يا زيرو تقلب البيت. وحبك يا زيرو. واللقاء. الحمد لله الذي أطعمني ورزقني من غير حول مني ولا قوة. نصح يا زيرو إنك تشيل صحنك إذا انتهيت من طعامك وتساعد أهلك. لكن يا زيرو من خطأ انك تترك صحنك ما تساعد اهلك. معكم البتول المسعود من مدينة الرياض. لنصح يا زيرو ان تكون صادقا. ومن الخطأ يا زيرو ان تكون كاذبا. وقال الرسول صلى الله عليه وسلم ان الصدق يهدي الى البر وان البر يهدي الى الجنة. فلتستفد زيرو منهم ولا تحتار. أطفالنا يهدوك من أجمل الأفكار. فلتستفد زيرو منهم ولا تحتار. معكم جمانة. معكم آلاء من مدينة الطائف. من الصح يا زيرو أن تقرأ آية الكرسي عند النوم. ومن الحرمان يا زيرو أن تهمل آية الكرسي عند النوم. ومع السلامة. من الصح يا زيرو أن تقول صدق. ومن الخطأ يا زيرو أن تقول الكذب. معكم جنان الشهري من الجبال. معكم محمد.
محبة المد رسيل صالح من القصيم. من الصح يا زيرو أن تؤدي الأمانة إلى أهلها، ومن الخطأ يا زيرو أن لا تؤدي الأمانة إلى أهلها. قال الرسول صلى الله عليه وسلم: أدي الأمانة إلى من ائتمنك ولا تخن من خانك. إلى اللقاء. معكم محبة المد ريتشالا سيري من محايلة سير. من الصح يا زيرو أن تتبع تعليمات وزارة الصحة، ومن الخطأ أن تترك تعليمات وزارة الصحة، فكلنا مسؤول. وإلى اللقاء. من الصح يا زيرو أن تشكر الله على النعمة التي رزقك إياها، ومن الخطأ يا زيرو أن تهين النعمة. كان معكم مسك فادي من ينبع، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم الماسة ماجد من الأبطاوية. من الصح يا زيرو أن تكون متفائلة، ومن الخطأ يا زيرو أن تكون متشائمة. مع السلامة. الله، رسمتي جنن. وزير رسمة خايسة. من الخطأ يا أختي ويا زيرو أن نحطم الناس ونخرب عليهم أغراضهم وأشياءهم، ومن الصح يا زيرو أن نثني عليهم وندعمهم. معكم بشاير من مكة. من الصح يا زيرو أن تحافظ على أذكار الصباح والمساء كي يحفظك الله تعالى من كل شر، ومن الخطأ أن تقوم من فراشك وتذهب إلى الليل مباشرة دون أن تقول أذكار، فذلك يسبب لك الأذى كثيرا. ومع السلامة. معكم يا عبد الله. تعرف عبد الله من أبها. من الصح يا زيرو أن تصدق من مالك، ومن الخطأ يا زيرو أن يذهب مالك دون صدقة. إلى اللقاء. من أجمل الأفكار فلتستفد زيرو منهم ولا تحتار، أطفالنا يهدوك من أجمل الأفكار.